المرء آفته هوى الدنيا، والمرء يطغى كلما استغنى. إني رأيت عواقب الدنيا، فتركت ما أهوى لما أخشى. فكرت في الدنيا وجدتها، فإذا جميع جديدها يبلى. وإذا جميع أمورها عقب، بين البرية قل ما تبقى. وبلوت أكثر أهلها، فإذا كل امرئ في شأنه يسعى. ولقد بلوت فلم أجد سببا، بأعز من قنع ولا أعلى. ولقد طلبت فلم أجد كرما، أعلى بصاحبه من التقوى. ولقد مررت على القبور، فما ميزت بين العبد والمولى. ولقد مررت على القبور، فما ميزت بين العبد والمولى. ما زالت الدنيا منغصة، لم يخلو صاحبها من البلوى. دار الفجائر والهموم، ودار البث والأحزان والشكوى. بين الفتى فيها بمنزلة، إذ صار تحت ترابها ملقى. بين الفتى فيها بمنزلة، إذ صار تحت ترابها ملقى. تقفو مساويها محاسنها، لا شيء بين النعي والبشرى. لا شيء بين النعي والبشرى. ولقل يوم ذر شارقه، إلا سمعت بهالك ينعى. لا تعتبن على الزمان، فما عند الزمان لعاتب عتبى. ولئن عتابت على الزمان، لما يأتي به فلقل ما ترضى. المرء يوقن بالقضاء، وما ينفك أن يعنى بما يكفى. للمرء رزق لا يموت، وإن جهد الخلائق دون أن يفنى. يا باني الدار، يا باني الدار المعد لها، ماذا عملت لدارك الأخرى؟ يا باني الدار المعد لها، ماذا عملت لدارك الأخرى؟ وممهد الفرش الوثيرة، لا تغفل فراش الرقدة الكبرى. لو قد دعيت لما أجبت، لما تدعى له فانظر لما تدعى. أتراك تحصي من رأيت من الأحياء، ثم رأيتهم موتى. فلتلحقن بعرصة الموتى، ولتنزلن محلة الهلكة. من أصبحت دنياه غايته، فمتى ينال الغاية القصوى؟ من أصبحت دنياه غايته، فمتى ينال الغاية القصوى؟ بيد الفناء جميع أنفسنا، ويد البلاد فلها الذي يبنى. لا تغترر بالحادثات، فما للحادثات على امرئ بوقيا. لا تغبطن أخا بمعصية، لا تغبطن إلا أخا التقوى. سبحان من لا شيء يعدله، كم من بصير قلبه أعمى. سبحان من أعطاك من سعة، سبحان من أعطاك ما أعطى. فلئن عقلت لتشكر، وإن تشكر فقد أغنى وقد أقنى. ولئن بكيت لرحلة عاجلا نحو القبور، فمثلها آبك. ولئن قنعت لتظفرن بما فيه الغنى والراحة الكبرى. ولئن رضيت على الزمان، فقد أرضى وأغضب قبلك النوكى. ولقل من تصفو خلائقه، ولقل من يصفو له الماحية. ولرب مزحة صادق برزت في لفظة وكأنها آفعى. والحق أبلج لا خفاء به، مذ كان يبصر نوره الأعمى. والمرء مسترعا أماناته، فليرعها بأصح ما يرعى. والرزق قد فرض الإله لنا منه، ونحن بجمعه نعنى.
عجبا عجبت لطالب ذهبا يفنى ويرفض كل ما يبقى. حقا لقد سعدت وما شقيت نفس امرئ يرضى بما يعطى. حقا لقد سعدت وما شقيت نفس امرئ يرضى بما يعطى. نفس امرئ يرضى بما يعطى.